السيد، خلينا نسمع قصيدة وأريد أدردش وياك عن اسم ماي. نعم، قصيدة وين وصلنا؟ أسمعك قصيدة تقول: حبيت أعترف مرات مو مرة، وغازلت النساء بمنتهى الخبرة. الله. أدور على الصعب وبكل ما يمي يسيل، وادخل بالعمق وانفعل واتجرأ. الله. شفت كل شيء وعفت، جربت ما خليت، صنف خايف خجول وصنف يتعرى. الله. بس حيرني قلبي باخر استفتاء. صرخ بالساكنات تفضلا برا. برا كلها تساقطت ما حظت حتى بشوق. الله. بس لمسة جفوفك بقت مصدرة. الله. ولا كني قبل شايف خيال جفوف. ولا بيه الا عتب كتفه والطرة. والطرة. افتح ايدي لك ايش ينتظر عصفور. الله. ترفرف يمنتك وتصيدها اليسرى. الله. شفت جو الخجل رقة وترافة وطيب، وجه يمطر حنان الغيم ما در. الله. يا ومضة شعر كل كلمة بيك الله. الله. صدر داف وعجز من صاحبه برا. الله. يا بير الحسن تعرف كم مشروع متوقف عليكم ما حد يقره. تشفافك عسل يكفي العرب والروم. الله. ويحل البحر ويزود لك جره. الله. تعالوا وبوسني بكل الحرارة البيك. مليت الشفاه الباردة المرة. الله. تعالوا وبوسني وامسح اثر بوسات كنت لهن وقف بس خانة العشرة. الله. واتحدى البعد يجبرني يوم انساك. وعمت عين الصدف غيرك تشوفني. رغم بعد المسافة وانت ترسل عين. والناس اللي شفتهم ما جزوا جفني. خيالي قد صور ماخذ لك ولقطات. من اشتاق كلش هو يسعدني. الله. شلت حبك حرز يحفظنا من السوء. الله الله. واحلف قمت باسمك للي يحلفني. اتمنى امتلك طاقية الاخفاء. واجل بيتك شبح بس انت تعرف. الله. ابشر حضرتك بس يا الطفل مفطوم. واتوسد احضانك لو تشتفني. وشعلك بالحنان من الجدم للراس. مثل ما انت شاعل ابر. الله. الله يسلمك. السادة ما يزعلون؟ والله يعني شو تسوي، هذا الشعر يقولون يجوز للشاعر ما لا يجوز لغيره يعني. انت كل واحده ما شاء الله محضر لك خبر يخبر يعني.